بسم الله. يا عم القراب اللي قاعد طيب. قول. Piano piano. هذه عامله لي قراب باش نطبقوا. Pardon. ضرب التليفون. شوف هنا جايبه شو جايبه شوف. اجي تفكر normal هنا عامله هاي عم راسك. سهلة خلاص ثلاثة بدن ها. عندنا من الوقت ويتفرجوا يا أخي. عندنا من الوقت ويتفرجوا نورمال. متعجب من الامر الشيخ هذا. شوف اخويا يا اخويا يا اخويا، هاك تشوف اخويا. Tellement شافوا كل شيء تبان لهم حاجة bizarre هذه. هنا وين شاطلي لهنا les Halles Forum les Halles. نروحو Saint-Germain-des-Prés جهة سان ميشيل ان شاء الله. هذا les Halles. يا خويا يا خويا الدعوة تشوف لهنا. نرفعوا دعوى قضائية عليه محاولة. تسمع قال كلف عليه دعوى قضائية من أجل القذف. من هناك ما واحد قال له يا تاوعنا يا خويا، شفتي تاوعنا هيك تسمع اخويا radio trottoir هذا. قالوا ارفع عليه ساي الدولة عطات لهم حق شوية c'est bon نعملوا sujet على الحكاية هذه. هاك تشوف ها باش ما هما تسمع لهنا قضاء ولا حكاية نهار كامل تلقاهم لهنا يبوعوا ويشربوا عادي نهار القهاوي. حنايا دعوة قضائية ارفع عليه قعدة ولا قعدة ولا دعوة ولا بعدكم دعوة هلكتوا لها باباها البلاد يا جاو لفرنسا هنا قلبينها اللي كون جات ليكم من تما اللي يجي لهنا تسحتوه هزك ما تقبلوا حتى واحد. كيف جيتوا سح لهنا فهموا رواحكم يعني. ديما نحكي على ديما الفئة هذه اللي قلوبها كحلة هذه اللي حاطين رواحهم لهنا فرنسا تاعهم c'est bon. جيت انا ليا انا نبعثكم تما الاولين. جيت صحة الدولة تاع فرنسا تسمعني. هذوما اللي لاعبين هذوما خسرتوا تلقاهم عنصريين في بعضنا. جزائري عنصري في جزائري، تونسي عنصري في تونسي. يحبوا غير رواحهم هما برك. فرنسا تاعهم اوروبا تاعهم c'est bon. كما يقول له النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه. كما تحب روحك تحب لخوك. حب على الاقل حب مش تكره. ما تعطيه والو، حبه برك الله، قول معي على الاقل دعاء، قول يا ربي يفرج عليه، ربي يعطيه. يحبوا غير رواحهم، هم يحبوا رواحهم برك. على اساس هذاك تشوفهم البلاد وين واصله البلاد. ابعت الاورو للبلاد تلقى بن عطية وغيموس خدم لك خندق قدام الدار تاعك وجماعته. هذوما اللي في البلاد بانين قصوره في البلاد ومش مساكنين فيها، عندهم les biens مش مساكنين فيها. احنا كما هم القرطوع، حتى فرنسا كاين قرطوع ال social ومنا. روح ادخل هذاك ال magasin تاع لو كان عديو عليه، ها هو Samaritaine قطعة ب 10,000 اورو. هنا رانا في la rue de Rivoli، هنا ها هو راقد يعني فرنسا، ها هكا ها مسكين راقد هنا la rue de Rivoli. هاي صفورة ها. أنا في ال premier arrondissement. Sephora ريحة البارفان، ندخلوا جهة Sephora هاي. فرقة فيها normal هنا. Panne électrique. هدايا Sephora. شوفوا شو بارفان عندهم، ماركة جديدة هنا Bleu Chanel هذا او ال nouveau هذا جنتلمان هذا ها فرغت هذه Sauvage، عندي Sauvage هذه Dior eau de toilette هذا هنا. كما كان نخسر شوية. هاي الريحة اللي نحبها Terre d'Hermès هذه mon parfum préféré هذا. لا احنا رانا في Sephora Sephora يا Sephora. هذه راهي زوجة سيدنا موسى نبي الله. واسم عربية، أي بنت سيدنا شعيب، هي ديما نعاودها. واليهود هكذاوها هما كل حاجة symbole ليهم هما، كل حاجة symbole يحطوها عندهم هم. راك تشوف التاريخ كما يقولوا يعيد نفسه، التاريخ قاعد يعيد في نفسه. دا الجلاء هذا وباش يروحوا باش يدخلوا فلسطين واحد، لان ربي شتتهم فوق الارض بعد الحرب تاع 48 هذيك، ومن بعد تاع 67 تاع مصر، وتاع 73 الخيانة تاع المصريين هذوك. وكان تما كملوا عبالك رئيس بومدين عبالك وضرب هذيك، وكان مع الروس كما يقولوا، كان مزير عليهم عبالك، هو اللي حد لهم الشحنة، عمل لهم chantage مع الروس باش السلاح يدخل مصر. حكاية رأفت الهجان هذيك واحد، قصة كبيرة هذيك تاريخ كبير عبالك تاع رأفت الهجان. قدروا اليهود الاحرار دخلوا رأفت الهجان، دخلوه لاسرائيل عبالك، توغل في الشعب في الحكومة الاسرائيلية. ولكن الخيانة تشوف الخيانة تاع رؤساء العملاء. نرجع هنا للعقليه تاع les Algériens اللي في فرنسا يا ولدي، ما كان نقولها لكم من الاخر، هنا ils sont pas unis خلاص du tout، مش متوحدين هنا. هذه Samaritaine، هذه ال magasin اللي جيناه c'est pas luxe. عاملين حفلة اليوم ها la rue du Pont-Neuf. او Louis Vuitton هذا. غير نعرف بعد الامارات شكاره. Samaritaine، Samaritaine. جينا هذا déjà. هذا ال quartier تاع ال bourgeois، هذا في غير bourgeois لهنا. Pont-Neuf. هنا وين هنا؟ ريال هنا. انا لهنا في قلبها، لهنا في l'axe، ها شاتلي، ها هنا قلب باري، هاك تشوف l'essentiel، ها Pont-Neuf 7 نوضوها هذا نرجعوا لهم. نهبلوا. Louis Vuitton. Hello everybody. روحوا برك. Paris l'ancienne. Qui dit Louvre? بقيت غير او بعث لي message، نشالو عجل message، نشالو عجل فوتو، حط لي فوتو، حط لي فيديو. شوف من داخل من هنا حازين. ادق التفاصيل عقب بعضهم الناس. لأن normal عندك حرية، normal عندي عادي، صور، اعمل، امشي، اكتب. واحد كان الحدود صح، mais حنايا tellement يعرفوا غير قوانين برك. تروح للسبيطار تحكي في فيلم ولا طبيب يسب، قادر يشنف عليك، يقول لك انا عندي حصانه، انا تهضر معايا دوكا نشكي بيك انا. شوف القانون هذاك. اما المواطن مسكين المريض كي يروح لتما ما عندوش حق ولا كيفاه، ولا on dirait كيما يقولوا حنا، ولا هم تهضر معاه يقول لك انا واني محمي، انا اخدم خدمتك وراك محمي. اي والله العظيم. كان يدخلوهم الحبس، تشكي به دخلوا الحبس على جال ما هو راني نخدم في l'état ونخدم قانون في صالحي، اخدمي قد قد وفضل تقعدي tranquille ولا قعد tranquille طبيب. هذا اللوفر هنا، هذا هو اللوفر. شي اللوفر من برا يبان هاك، واش يدخلوا منه دراهم هذا عباك ليه. هذا ال musée inondation هاي فاضت تطلع، ها فاضت الدنيا، فاضت tout de suite عملوا barrière. يا شوف التاريخ تاع فرنسا هذا قديم، هذيك يوسف قدم قدم. لهنا عاملين ديك la plaque تاع les Algériens اللي رموهم في البحر، في الواد هذا la Seine، النهر la Seine. شي با وين محطوطة. tout de suite عملوا لها barrière. شوف هو barrière من هنا تروح tout droit تلقى la tour Eiffel، هاي من la tour Eiffel، les champs من هنا à droite هذه هي barrière. مش حاجة compliquée. Pont des Arts هذا، ها اللوفر، ها قال لك يقرا السفيه الا اللي فيه، يقرا النقص الا اللي فيه. ها شوف هنا trésor. Hombre, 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 hola, ¿qué tal, hombre? Hola. Hola, hola, hombre, hombre. ¿Qué tal, Benny? Hasta luego. أو خدم لهم، وانت راح تلقى الحكايات هنا. مشيتوا ال pont هذا؟ أو اللوفر. Escalade. نطلعوا برك juste واش كاين داخل، نرجعوا vite fait. احجار وبيطون، يعني مش حاجة spéciale، مش بالذهب مخدومة بلادهم. عندنا الاحجار احنا، مثلهم بيعملوا تروطوار راهو pavé ات، ما احنا راه هذاك دفنوهم les pavés ات هنا. In Parijs. هنا عاملين حاجة. هاي اللوفر داخل، هذاك ال musée pyramide داخل من هنا. لا كل مرة يكريو حكاية تشوف. شوف من عام هذا مخدوم. هذه باري القديمة، هذه بني قديم، هذا تبنى قبل باري، هذا هو البني القديم. من اللوفر، ها صورناه اللوفر. شوف تيلي قد ماشي عندها. شوف هذيك ancienne. Musée du Louvre, bureau de la conservation. De la conservation. ويا لا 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 يا هاو البيس هاك هاك بلاصة سيدي عمار، هاي بلاصة الشبيطه هاي. نابل à Paris Louvre. Poteau عنده شحال من عنده ال poteau هذا. هذا كيف فرانسوا ميتيران. Pont des Arts هذا. Voilà. صور ولا Pont des Arts. All of you, 'cause I love you. على Tour Eiffel هيك عملنا. عندهم برك نهر la Seine باري خدموها بلاد يعني. شوف الماء اصفر خلاص. بالحطب خدموها بالحطب هذا. هذه كراب، هذه crêpe. Bonjour. Crêpe. بانوا لي ما كانش تاو عندنا يقول لك les Algériens 10 ملايين، ما كانهمش كلهم مخبيين غير نصار هي دورك. هذا شايتولو هذا. Institut de France. حسين جرمان كما قلنا حنا. يفكروا يعني يبيعوا يعني هذا نعرف. في التاريخ تاع فرنسا. كلها موطوات الحناش ربوا عليه تاعهم يروحوا ديما مع بعضهم، جامع تلقاها واحد واحد، تحسبهم جمعة وقلوبهم شتى. حطوا sport هنا يشريو هنا كي يجي البرد تلقاهم بردانين بزاف، ياكلوا الشراب والحلوف. كما هما بردانين، دمهم بارد. هادي وش هادي؟ مرداس هيك سرابلا. شوف مي زيادة على وش هذا؟ ادمين ديموني هذا. ادمين ديموني. Normal. Quai de Conti هذا نخرجوا منا برك نخدموا الخويات هذه. Quai de Conti. Petit projet ضربنا عليها. سان ميشيل راحوا من سان جيرمان. Quai des Grands Augustins. الاخضر باللون ياك مش وين احنا؟ رانا وين يا خويا يا خويا؟ وين احنا؟ عندهم ال change، احنا عندنا square، هم عندهم باري، احنا عندنا الجزائر. اش عندهم هما؟ شوف كيفاش مشينا لا poubelle لا والو، دنيا نظيفة خلاص propre. شوف الكارتيات لهنا، دخل شوف هذا. حنا دخلنا لل sixième arrondissement، انا كنا في ال premier، هانا في ال sixième. هاك تشوف rue du Pont de l'Aude. او اللوز باري، او اللوزي، قال له اللوزي، هاو اللوزي، كعبة لوزي. هاو البوراك يا خويا يا خويا، كعبة لوزي، اللوز، اللوز تاع باري. ها راك تشوف الألمان هادي، ها ال matériel الألماني، ها هو ال matériel هذا واش عيطول هذه مازيراتي. ها شوف نيرنبرغ بالك ان او. تشوف لهنا رانا في rue Dauphine، ها la rue Dauphine sixième arrondissement. شركة الطوموبيل اخا، شوف هذه مخدومة، هذه تاع la Chine اللي جابوها لنا. هاك تشوف تاعنا يخرجها من الكراج 250 ولا 60 يبيعها 300. هنا راك في واش كاين لهنا؟ هذه passage Dauphine. راح نشوف واش كاين في ال passage هذا، ن découvrir واش كاين. هذا passage Dauphine. لهنا راك في ال passage Dauphine. كاين والو لهنا، تدخل منها تخرج على quartier واحد اخر، c'est ça normal normal. Mais je pense ما كاين والو لهنا apparemment. نطلو وصلنا هنا نشوفو واش كاين نرجعو. الاخرى animée خير، بلاصة حيه. الاخرى هذه شوية ميته. نقول لك شوف هنا، قلت لك هذه مكان ضيقه كاينه، علاش نمشيوها نجربو نشوفو واش كاين. الكازار la vie claire، الكازار. انا les restaurants قهاوي ما يفضوش. باي باي. شي برد، ما كانش برد ça va. Maserati عقاب غير الاودي في الجزائر، جيبو غير في الاودي برك. هنا كارتيات اخويا، غير مازارين هذه، لا غير مازارين، لا غير هذه اللي كنا فيها بقيله. شوف كيش يتلاقاو الليريه، كنا لهنا، ها لهنا نقطة التقاطع لهنا، كافي لوبيج لوبيسي سيدي موران، couple d'artistes. من هنا كاين اللي كان grand boulevard لهيه. واش كاين لهنا؟ غير القهاوي يا خويا. تشاو. Pas normal. Comptoir Atlas, limonade Atlas. شوف غير القهاوي لهنا. كوشة هادية، كاطو. شوف الكاطو، نجربو نطلعو واش عندهم الكاطو. هاي مع الباب الشيخ، كعبة ب5 أورو، 6 أورو هادي. كوشة هادي l'éclair café 4 euros، éclair chocolat 6 أورو، كرواسون هنا ضرب سخونة، pain chocolat 1,50، croissant 1,25. Bonjour. قهوة، كاينة قهوة ristretto 1,90. هذا c'est bon، casse-croûte. شي الكاطو لهنا هادي citron 6 euros l'Orient. الحاج حكمها في الطريق يا جدو. ها هنا يا اخو، شوف لهنا كوف، هنا quartier chic، هذا quartier تاع هنا touristes، les prix fois 100. تدخل كيف كيف، تدخل تهمل الكوافير هذا فيه هنا، تدخل كيف كيف حكاية أخرى لهنا، قهاوي. قهاوي، des restaurants ما يفضوش، ما لقاوش بلاصه. هذا restaurant كوافيريست، هذا restaurant. من هنا تصدم، من هنا هنا bâtiment قلبوا فيها، ها حيوانات. هنا قهوة خويا، تدخل لهنا تلقى les femmes françaises، les touristes. هنا بلايص ها découvrir لهنا باري. واحد يبيش bien كدا ولا يصدم normal، هنا يقعد découvrir le monde تاعهم. هذا تاع الكذب هذا كله راهو artificiel، نفسي نفسي، يعني يكون يخمو غير في رواحهم. هنا الناس يشبع الغريزة تاعو راسو كلش، ما على بالوش بواحد، واحد ما على بالو بواحد. هنا انا عالم غير de scène، هذا عالم تاع ال matériel هذا غير de scène، كانش الانسانية هذيك. ولا يقول لك الانسانية راح les associations يدبروا راسهم. انا ما كنت نقول له عاوني، يقول لك ما نقدرش نعاونك. هنا شوف طايح ويقول لك عيط les pompiers يهزوك، ما بالهمش بيك لهنا. شوف شوف هنا كارت تاع النوار، هنا كل واحد لا فيت لا ديفا خلط النوار. هذه شوف الازهار، شوف لهنا قاعدة لهنا، شوف normal. شوف كارفور غالي، كارفور هذا تاعهم. لأن وصلوا نقطة الاستقلالية، كل واحد chacun chez soi. لهنا هنا كل واحد نفسي نفسي. لهنا شفت واحد كيفاش يعيش bien. ها la rue de Seine هذه sixième، نروحو منها وين هذه البولفار. واش هذا ال boulevard؟ boulevard Saint-Germain. شفت كيف قلت لك؟ ها لحقنا حنا الهدف تاعنا قلنا نجيو سان جيرمان، ها لحقنا. ها كش ما عملنا ال GPS اخويا، اخي مشينا برك. ها l'équipe تاع Saint-Germain-des-Prés، هذا هو ال quartier تاع سان جيرمان، l'équipe تاع باريس سان جيرمان. هذا يقول باريس سان جيرمان، هذا هو l'équipe normal، هذا هو سلامانكا. شوف حلوف. Normalement هذا هو l'équipe تاع باريس سان جيرمان. كلب توكل في الكلب، كاين ناس ما علاش واش توكل، علاش كلب حيوان يهم، عنده passeport وعنده كلش. هذا هاي اما اي جوجو، جوجو اي اما شوفينيان سان جيرمان. في سان جيرمان، هذه سان جيرمان يا rue de Buci. هذه شفنا في القهاوي لهنا، هاي الحمامة. هذا هو البولفار سان جيرمان. راح نروح درك هنا c'est bon، نخرجو جهة القهاوي، هذا تسمى c'est bon، نرجعو جهة l'animation تاع القهاوي لهنا. Ah, rue de souvenir de la porte. Rue de Buci. Buci ولا Buci ولا. Les francophones تاع البلاد يقراو bien الفرنسي صح. اللغة العربية خويا احنا نحبوها، احنا نحبوا اللغة العربية ونتعلموا اللغات الأخرى على الاستطاعة. هنا غير. غير القهاوي برك. هاي جان معنا. Normalement سقسي واحد نقول له علاش سماوها l'équipe تاع باريس سان جيرمان l'équipe de foot. À propos de ce quartier ou quoi؟ العظام عربي ها يا صحايبي يا صحايبي ياك تشوف يا ندخلوا هنا نصوروا. خذ هذا تاع يجي يشري كعبه سناريه كعبه carotte نصوروه normal، لكن حتى واحد. Bonjour, je peux filmer juste, je peux faire une petite vidéo c'est le magasin juste une minute. Je sais pas, c'est pas. Montrer le légume à Paris. تلقاها غير شوف هنا كلش مخدوم، هذا بصل كلش مرتب. Alors ce quartier s'appelle quoi? Quartier Saint-Germain, c'est ça? Ouais. C'est à cause de l'équipe de Paris Saint-Germain, le nom de l'équipe de Paris Saint-Germain. C'est Odéon. Hein? Saint-Germain. Odéon. Odéon, mais l'autre côté, le boulevard. C'est à... Allez, bonne journée. Hein. Allez, القفة فارغ يطبطب هذا. Ah oui, on s'est fait en une semaine, on s'est fait. اي 200 هذه. ايه مشوا لفرنسا باش تسقسيها. الناس حقيقية قهاوي ما يفضوش. لهنا راك اخويا تشوف touristes هنا، غير touristes. نشوفوا قهوة نقعدوا لهنا. Café de Paris، هادي Café de Paris. صورناها جينا صورنا البصة هذه c'est bon. هذه تاع شناوة. Maison sauvage. Sauvage. هاهم les menus تاعهم هنا 26 euros entrée plus plat plus dessert. شفت les prix تاعهم هنا منيو 19.80 20 اورو تاكل هنا. بيتزا باستا طلياني كلش. تضرب بيتزا يقول لك pepperoni 2 اورو 12 14 8 brochette mista 13 اورو. بيتزا طليانيه يقول لك مارغريتا 10 اورو. يقول لك هنا في البلاد يقول لك 300,000. شوف 9.50 اورو ما تفوتش 14 من 9.5 14. شوف les prix malgré بلاصة هادي راهي touristique سخونة كيما Saint-Michel et tout. هنا les restaurants اخويا عصابة كبيرة عندنا، يلعبش معاك لتما. Ils sont pas contrôlés les prix. يجي يعمل لك صحن يقول لك 200,000. Comparer نتا 200,000 نتايا بال prix تاع البلاد واش فيه 300,000. سرقة sans pitié، يسرقوا عباك بلاص. Normalement الدولة تكونترولي كلش عبالك الحكاية هذوما. تخلص البلاصة نخلصك الكرا ونخلصك الخدام، ما كاين prix raisonnable اخويا. تشوف 10 اورو 12 اورو لهنا. جورجي غريغورا de Tours. هذا هو من هنا سان جيرمان. هنا دخلنا رجعنا لسان جيرمان. Tellement عباك تخرج تلقى كلش les cinémas les magasins القهاوي. هذه ملاهي تاع الدنيا هذه. والله غالب واحد ما تعبد الله سبحانه ولا يقول لك واش معناه لا اله الا الله محمد رسول الله، لا معبود الا الله. عبالك حتى الاله هم الاله الهوى، الاله الملاهي، ملهيات الحياة هذه، باش واحد يشهد ويعرف واش معناها الشهادة بالله. ما عندها يعني اي حاجه، ما توقفش مع ربي سبحانه الاله. لا اله، لا اله الا الله، الا الله، محمد رسول الله. كان واحد يعشق الطوموبيل تاعو، واحد يموت على مرته، OK، on dirait الايمان بالله يعطيك الحقوق للناس الكل، الزوجة تاعك، لاختك، لامك، لجارك، حتى الكافر تعطي له حقه في الطريق، ما تظلموش، ما تسرقوش، تطلب له الهداية مهما كان. يعني كان عباد الهوى تاعهم، يجيك projet تعرف غير كيفاش تسرق برك، صحيح، هذاك هو الاله تاعك. اها القرطوع، واحد تخطاص، وواحد تخدم طريق مش طريق مكسره، تجي تخدم 8 سوايع تاعك تخدم 4 سوايع وتشنف على الغاشي في la poste ولا ça dépend ولا في la banque. خاطر رحت la banque جيت نهضر معاها شنفت عليا، جاوني les agents sécurité خلصين عليها. شوف يا سيدي، قلت لها شوف في عنابه نجي ن demander service تعودي تشنفي، واش مغزله في دارك؟ واش يخصك؟ واش بيك؟ هي والله العظيم ساعات يجيبوا المشاكل تاعهم يجيبوهم من الخدمه. OK، عندك مشاكلك، ربي يسهل، eh ben تقدر تعمل rapport هنا في اوروبا. هنا قلت par exemple ادارة ولا تشكي به، تشكي به normal، لازم يكون souriant bien، يستقبلك مليح، sinon حاجة اخرى تقدر تعيط للشيف تاعو تقول له رواه تشكي به service clientèle، واحد شبيك يلعب معاها. والا كيفاش يحطوا يقول لك الخدمة ما كانش؟ كيف انت تروح تاع les impôts في عنابه عاملين guichet واحد؟ شوف الوقت اللي ضيعوه برك الناس اللي تما، guichet واحد باش تشري quittance ولا تشري timbre ولا، ياك تضيع الوقت تاع الناس. اكي ما تربح الوقت، على بالك كيفاش تربح الوقت؟ يعود service rapide هذاك ت libérer راح يقضي خدي تاع واحد اخر، وكي مكة المشي بدات تتطور. كيف انت تمسخر بيا تاع les impôts تقعد ب3 سوايع باش تخرج ورقه؟ سمحوا لي خويا، او عبالك او فساد كبير كبير. وهذاك انت الشيء اللي قاعد تعمل فيه في بالك مش حيخرج فيك، انت ستتعطل لك في حياتك في حاجة اخرى، تقول واش عملت انا؟ واش عملت؟ شوف واش عملتي، مش قاعد تخدم correctement، مش قاعد تخدم قد قد الخدمة تاعك، مش قاعد تخدم، راك خالص عليها مش قاعد تخدم. انا مانيش افكار باش الدولة عطاتك الحقوق باش تخدم، عطاتك ال pouvoir، انت تاع صاي وليت مسؤول، مدهم حتى الواحد يا ولدي، او دوام لله، يا ما راح تدوم ليك انت، ما راح تدوم لغيرك، تربح العيب مع الناس ومع ربي، ومن بعد تقولوا واش عملت انا. هذه الحكاية تاعهم، يحكي مسؤول صغير صاي يطير يعمل جوانح، يشوف في روحه، يا ودي يقعد tranquille. او دين المعاملة يا ناس غالطين، مش الصلاة والزكاة والحج هذيك ولا الصوم، هذيك امور مع ربي. اما المعاملة مع اخوك، حتى مع الشجر، حتى مع الحجره، مع الشجره، مع الحيوان، ما بالك بالانسان. هادو هما لازم، هادو لازم المعامله. غلطين في الدين تاع الاسلام. الاسلام راهو دين رحمه، معامله، ما كانش المعاملة معناها الدين المعامله، الاخلاق، ديكاتلون هذا الاخلاق، تكون تربيه، تخدم واحد تخدمه من قلبك هكا، malgré راك خالص عليها تخدمه، ما تشنف عليه، ما تعيط عليه، تحترمه وتقديره وقضيته، مش حتى يجي يبدا يحاولك. Non، هنا دخلنا سان ميشيل، ها place Saint-Michel، ها لا GPS لا والو، باري نمشيها، ها ها شوف، ها هادي باري تاعهم، هادي نمشيها عيني مغمضة، نطلع منها نهبط منها، هاك تشوف، ها من مسجد باريس، من هنا نرجعوا لسان ميشيل. ها باري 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 باري، هاك في باري، واش باري ولا ليون ولا مارسيل، تقعد فيها certains moments، c'est bon، تعرفها واش هي. واش حنا كبرنا في des grandes villes، مش يعني question قرية صغيرة normale. هاك تشوف دخلنا magasin كوريا، نشوف واش عنده كوري. Bonjour. سخانة يا خويا لهنا، 122 50 هذا. ما كانش حاجة vraiment اللي. Pardon, excuse, Entschuldigung, hallo. سخانة يا صاحبي لهنا، il est trop chaud, hein. سخانة يا تقول لهنا. يقراو اخويا، ها تقرا البوكيني، نصور لهم les bouquins مثلا يقراو والله bien. تشوف العلم نور اخويا، ها الناس تقرا اخويا، ها يا خويا يا خويا. ها هنا رانا في لا انترنت لا والو لهنا. BD نشوفو كتاب واش فيه هذا عن النية برك. Les animaux du pôle. Monument, c'est là-bas. 60 là-bas. تجيبوغو. مكتب يا خويا، شوف شحال من عنده هذا الكتاب هذا. شوف الكتابة تاعهم تاع بكري. Contribution directe، contribution directe. تشوف الكتب تاع بكري خلاص يبيعوهم هذا ولا يكريوهم ولا صعيب. واحد يجيب الكتاب كاين charme هنا، تهز الكتاب وتقراها. ها يبيعوا فيهم 50 اورو هذا ال plan تاع بكري. شوف les plans لهنا، شوف يبين لك هنا الثقافة تاع بكري. تخرج هنا تبني بلاد اقواس هذه، شوف القيسان وكلش. هذا تقري به في الجامعة، هذا شوف chapitre 3 هذا ما تقري بهم، ها كلش بالزوايا. تخدم في مكة فرنسا بكري كانوا يقراو كلش، les plans تاع جدهم، شوف كلش مخدوم. شوف علاه البنية التحتية دركا يبني لك ديال معوجة، شوف الطاقة مخدومة بالسنتيمتر، سبحان الله. طب هادوما l'art، هادوما طب هادوما يقريو فيهم في الجامعة. نكتب بس هنا c'est bon. لحقنا ال mathématiques هذه، sciences de l'ingénieur يسلي هذا بالطريقة دي سانهاتو فافوريتو يسلمي إسلامي بالطليانية da moto come una rapide grido di passione e di gloria. No a di abbondare una vita agri la fa infere, lasciare che la fossa ignote infedele se la via alla vita mansiare. قراه. Pardon, excuse-moi. 1 euro ببلاش. اش فيه هذا 1 euro؟ هذا كتب صغار هذا 50 سنت هذا. مازال يقراو la littérature française 50 سنت. شفت كيفاش الناس تقف روحها اخويا، قرايه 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 قراو حتى صغار يعلموها من الصغر. ثقافة خاطر انا تعلموا الحركة، يقولوا احرك وروح، تلقى في مخه فارغ مسكين يجي هنا. لها التربية من الصغر اخويا، تجيب دراري تقريهم من الصغر، صاحب ولادك مش تبعتوا للشارع يقولوا يجي يفكر دبر راسك. هنا يبعتوا للغربة لهنا مسكين في عمر 15 16 يبعتوا الغربة لهنا. C'est grave. هاي pharmacie فارغة خلاص، la pharmacie، la pharmacie لهنا صوروا pharmacie فارغة خلاص. كاين فيها غير شنو هنا offre spéciale تاع زويت. دخلنا la pharmacie من الكتب la pharmacie. هذا prix chaud، هذا gel douche 4 اورو 5 5 اورو. هنا la pharmacie هذا les ongles هنا. Délicat pour la petite lessive, mais ça sera moins 5 euros. Oui, je prends celui-là. Non, mais je préfère. هاي الشنوية partout. شنو انتم وين نروح نلقاوكم. هاي يا خويا، روحوا سان ميشيل، الشناوة partout يا خويا، مزهينها l'Europe، العالم كامل مزهين l'Europe، وين تروح تلقاهم على بالك، وتلقاهم يتلافوا في بعضهم ويخدموا مع بعضهم. نوصل سان ميشيل ونحبسوا برك هنايا. هذه على boulevard Saint Michel، هذا boulevard Saint Michel. هنا سان جيرمان، هذا سان ميشيل، هذا ال boulevard droite اكيد آلة هنا. هذا boulevard Saint Michel والاخر سان جيرمان. شفتوا كيفاه؟ هذا بالطول تروح سان ميشيل، والاخر من هنا سان جيرمان. هم يحرقوا normal، يعني صاروا تحرق، ما يحرقوا ولا كيفاه؟ شوف هذا اخضر، يحبوا يفروديو sans pitié، يكون يلقاو occasion صار يلهبوها الدنيا. وراح سان ميشيل هذا، ها سان ميشيل، ها boulevard Saint Michel، 5 arrondissement. هنا les restaurants كيف كيف صورناها déjà، c'est bon. La Concorde، Saint Germain des Prés، ها وين كنا بيالا شفت، ها Palais de Justice، Notre-Dame، Forêt des Halles، Centre de Pompidou قدام Châtelet، ها من هنا Saint Germain des Prés. C'est bon, on arrive au bout, c'est bon maintenant. Basta. Attention, Vorsicht. نقولوا بالألمانية Vorsicht. Attention. Saint Michel، Saint Germain. هي la station. رحنا خرجنا على هذه ان شاء الله ال monument تاع سان ميشيل هذا. ها هنا متروبوليتان. Et de là à la place Saint-Michel. شوف la Seine من هنا، la Seine ندخلوا منا les restaurants كيف كيف. نخرجوا على Seine، Notre-Dame. كباب هنا، كباب 9,50 لهنا. شفتي كباب 9.50 اورو وبيتزا ب 9 اورو، فهم روحك. الكباب تاعهم ما فيه والو، في بصل وطماطم ولحم congelé. هاي تاع la glace، هذا هو خاطر je pense اللي عمل فيه الفيديو تاع شو اسمه تاع حازم هذاك، شتيو عليه الفيلم تاع هذا هو، ها هو ال drapeau تاعهم تاع مشى عليه كيما هذا. Je pense هذا هو الفيلم اللي عملوا فيه تاع حازم مصطفى غير هاك، هذا هو je pense اولمبي. Apparemment هو، الله أعلم. هذا أولمبي، هذا هو اللي خدموا فيه فيلم مع نسقسيوه ولا نسقسيوه. Bonjour monsieur. Bonjour. Vous êtes le propriétaire de ce restaurant? Non, les... Je peux demander parce que monsieur. Sorcière. Bonjour. Bonjour. Juste une question. S'il vous plaît. Un jour, il y a une télévision algérienne qui fait un film ici. Oui. Ici? Je sais pas, je demande à la patron. Le patron n'est pas là. Ça fait 20 ans en arrière. D'accord. Je pense qu'ils sont filmés un film. Je peux faire un petit vidéo comme ça, juste. Ici. Ouais. Comme ça, on montre le. Juste montrer l'endroit, est-ce que c'est juste ou pas? C'est Ah, mais allez-y. Ah, merci. Hein. Peut-être, hein, je ne sais pas. Ah, je ne sais pas, moi. Je suis pas le responsable. Du coup, Ouais. En même temps, on donne une publicité pour ce restaurant. Hein. Hein? C'est la Grèce, hein. Vous savez bien, le nom de Paris vient d'où? Tu peux dire quelque chose? Non, non. Le nom de Paris. Vous êtes grec ou français? Moi, je ne suis pas, je suis pas grec. Vous êtes d'où? D'Égypte. مصري. Ouais. كلام عربي. Oui. يا متشرفين. انت مصري وانا جزائري، جزائري. Enchanté. Enchanté. تتكلم عربي؟ تكلم عربي. ايوا حبيبي. نتمنى كاش نهار نروح لمصر القاهرة. تاريخ. ان شاء الله. لماذا سميت القاهرة؟ ما تعرفش؟ ما تعرفش؟ تاريخ هذا القاهرة، قاهرة المعز. خرج من المهدية من تونس على القاهرة، على القاهرة. قاهرة المعز. وباريس مسمية على حاجة من اليونان. كما نقولوش حنا نقولوا انا اله ولا اله حاجة، هما الاغريقيين بكري كانوا عندهم الالهة تاعهم هذيك. باريس مسمية على اليونان، اسم يوناني. باريس؟ ايه باريس، vient d'où باريس. ها صديقي، ها نعطيك التاريخ انا. هيا بالصحة، سلام. هاك تشوف ها. مصري ها. Les plats تاعو قداه لهنا 14 euros. Ça va، كل حاجة شبوعي لهنا. Alors les plats ici 14 euros hein. Le plat ici. Pour prendre un plat ici. Ça dépend. Combien? Entre combien? Non, ça dépend. Menu du jour. 2 euros, t'as plein 10 euros. 10 euros, hein? Ok. Ça dépend. Inch'Allah un jour je viens à manger ici. راك تشوف 10 اورو تاكل هنا في بلاصة خير بيخلاها. راك تشوف اولمبيس ها. اولمبي 10 اورو بلاصة تقول لك في la Grèce هنا. ايه مصر القاهرة مسميها القاهرة قاهرة المعز. وباري مسمية على كيما هم يقولوا هم بكري عندهم هذيك الافكار تاع الالهة تاعهم هذيك الهه je sais pas quoi اعوذ بالله. مسميه باريس هذه مسميه على اله حاجة كيما هكا من la Grèce، والاسم اغريقي باري. انا قالها لي واحد فرنسي في التاريخ والله تلاقيته في نوتردام عندنا في 2000 نشفى عليها في 2003 ولا 2007 2000 تلاقيته هنا في نوتردام هنا والله نص ساعة هو يحكي معايا وهو باري اسمها واه تبنات ووقتها والله gratuit كاكا يحكي برك فرق في قلبه. امريكان هنا تشوف United States. What's Alex, c'est qui encore? Ici, c'est quoi? C'est un... Bonjour, c'est quoi ici? C'est un bar américain? Hein? Ouais. Je fais un petit film. Bar américain. C'est un bar, ouais. Ah, laisse tomber. Ok, United States, hey, USA, yeah. هنا خويا خرجنا من هنا كملوها من هنا ها. هاي شحال هذيك. Bonjour, je peux faire une petite photo, vidéo comme ça? Les souvenirs de Paris, quoi. À Paris, là, non. Je vous dis juste qu'à partir du 1er mars, la loi interdira les promos de plus de 34% sur les produits d'hygiène, de beauté et d'entretien. Mais d'ici là, avec 50% de remise immédiate, le pack de 39 capsules lave-vaisselle Ferry est à 7,39 €, soit 19 centimes la capsule seulement. Et c'est 3 euros, ouais. Février chez Carrefour. 8 euros, ouais. 8 euros, هذيك l'ampoule. Arc de Triomphe. 39 euros. كله شنو هذا؟ باريس. كل. Merci hein. Merci. Au revoir. ها يا خويا هاي نوتردام، نكملوا لهنا. ها It's right there. Quai Saint-Michel. Allez, c'est bon. هنا رجعنا سان ميشيل. On va par là donc. الدنيا راهية ما أصفر خلايا. إيه واش كاين هنا؟ نوتردام هذيك الدنيا ديالها راها تحرقت لهم خطرة، العالم كامل جاب لهم صدقة صدقة لهنا، يموتوا على الصدقة صدقة. On achète ma brume et نروحوا من هنا. واش كاين هنا؟ الهبطة تاع هذه، الهبطة تاع شو اسمه، promenade Maurice Carême. لحقنا هذه la Notre-Dame. La Notre-Dame. هاي نوتردام. حكينا مع التاريخ. All of the experts in the world in medieval, well, 75% of the world's experts in medieval carpentry were working on this for 5 years. I say 75% because it sounds impressive, but there's only 20 experts in medieval carpentry in the world, so it's just 15 people. But they were working tirelessly. They were using axes and hand saws. There was no electricity used to do it. But obviously they were using, electric cranes and modern stuff. تحرق لها من هنا يصوروا فيها. The roof is up there. The roof uses 1,300 lengths of oak. Now this is the whole هيا c'est bon. هاي هذا واش statue هذاك ونكملوا فيه هذاك. Je sais pas واش هذاك statue. C'est quoi cette statue هذا تاعهم هذا؟ N'importe quoi. هاي السلام عليكم. هاي c'est bon. حبسوا لهنا بركة، حبسوا لهنا. السلام عليكم.